السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفوا واحد الحاجة مهمة بزاف واللي هي باغيين نشوفوا الشون دو فيكتور انتي سيميتريك، ولكن قبل ما نشوفوا الشون دو فيكتور انتي سيميتريك خاصنا نشوفوا هو الاول الشون دو فيكتور. اشنو هو الشون دو فيكتور؟ عندنا ان شون دو فيكتور et une application de l'espace à fil نسموه OA. وشنو هو l'espace à fil بين قوسين؟ هو une ensemble dont les éléments dans sont 10 points. يعني كما كنا شرحناه في اول فيديو، واحد الحقل كتكون مجموعه ديال لي بوين اللي من خلالهم نقدروا نشكلوا متجهات. يعني هي عندك هو ان شون، عندنا ان شون فيكتوريال اي ابليكاسيون دو ليسباس ا فيل دون اسباس فيكتوريال. نسموها في او. يعني خدينا حنا واحد اش، ولا نقول واحد ا مثلا، سموها اللي يعجبكم نتوما ا، من واحد الاسباس ا فيل كندور واحد الاسباس فيكتوريال. مثلا عندنا هذا ابليكاسيون. المهم حنا كندخلوا هذا الابليكاسيون على واحد ليسباس افيل اللي فيه مجموعه ديال لي بوين، وكيولي عندنا واحد تعطينا في الاخر واحد الفيكتور. مثلا عندنا واحد البوين بي كنتمي ليسباس افيل، كندخلوا على لابليكاسيون ديالنا وكتمشي كتعطينا اش ديال بي. دخلنا على لابليكاسيون اش عطاتنا اش لي بي. مزيان، حنا غنشوفوا كيفاش. مثلا اكزامبل لا شون ديال، مثلا شون ديال فيتاس، شون فيتاس. ناخذ حنا عندنا واحد المستوى كاين كيتحرك. المهم كاين عندنا هاد البوين هادي مثلا هنا هنا ان هنا. كل بوين ممكن ندير لها انا الفيتاس ديالها. كل بوين ممكن تشكل لي واحد الفيتاس. هاد الفيتاس هادي كتكون غاديه مع لي لين ديال لو شون، لين ديال لو شون. بحال مثلا الا خدينا مثلا واحد الشون مانيتيك، المهم هاد الشون مانيتيك مثلا كاين عندنا واحد مغناطيس نسمو مثلا هذا اس ان، كيبقى غادي داير بحال هكا. هادو هما لي لين ديال لو شون. كيكون عندنا مثلا غادي بي غاديه معاه مثلا، يعني لي لين ديال لو شون كيكون معاهم هاد المتجهات طونجونسيال معاهم. بالتالي كنقولوا بلي راه مثلا خدينا واحد النقطه مثلا ا ولا بي ولا سي، كتكون غاديه كتعطينا واحد المتجهه في 1 ولا في بي ولا كيلكو شوز. يعني كاين بزاف. كاين عندك مثلا الشون ديال الاكسيليراسيون، الشون ديال لو فورس، مزيان مجموعه ديال لو شون. ماشي هادشي كامل. حنا غننتقلوا للبارتي اللي كنا باغيين نشوفوا، واللي هي شون de vecteur asymétrique. عندنا un champ de vecteur نسموها مثلا A et un antisymétrique si existe
un vecteur R tel que quel que soit P, Q, appartement, espace à fil, on a A de P égale A Q plus R vectoriel Q P بحيث ان هذه هي اللي كتعتبر واحد داك لامبليكاسيون اللي كندخلها واحد لا شون اونتي سيميتريك. مزيان قد هنا اش قال لك باللي لو شون فيكتوريال دي اي اونتي سيميتريك اكزيست واحد الفيكتور ار كيعطينا واحد الفيكتور ار تيلكو كتكتب على هذا الشكل. وامتى حنا كنقولوا باللي راه شي حاجه كتنتمي لواحد لو شون اونتي سيميتريك واحد شون فيكتوريال اونتي سيميتريك الا كانت عندنا هذه فالابل. يعني فاش كتولي هنا فيريفي ديك الساعه كنقولوا بلي راه هذاك اللي كنهضروا عليه هو واحد لاشون اونتي سيميتريك. باش نفهموا هادشي اللي كنقولوا خصنا نديروا واحد ليكزامبل. نديروا اكزامبل ما نقدرش نفهموا بلا اكزامبل. اكزامبل et ce que le champ de vitesse dans solide s est un champ anti-symétrique. يعني واش لو شون ديال الفيتاس دون واحد السوليد هو واحد لو شون اونتي سيميتريك. مزيان حنا نديرو واحد السوليسيون. عندنا واحد السوليد ناخدو في واحد الروبير ار اس مثلا هو هنا او. كاين عندنا واحد البوين هنا نسموها ا و بوين نسموها بي. بحيث ان عندنا هاد اس هذا هو انديفورمابل دونك راه لا نورم ديال ا بي ايكالا كونستانت. يعني المسافه اللي كاينه بين ا بي ما كتغيرش. كاين عندنا واحد الروبير اخر نسموه ار. نقولوا حنا بلي ار سيبوز غاليليان. سيبوز غاليليان. وعندنا ار اس ليي سوليد السوليد مرتبط مع السوليد اللي نسموه حنا اس. حنا اش غنطبقوا هنايا؟ غنطبقوا واحد لا فورميل كنا كنعرفوها. عقلتوا على في الميكانيك دو بوين سميتها لا فورميل دو ديريفاسيون. فيكتوريال. اش كتقول لنا هاد الفورميل هادي؟ دي ديال ا بي sur d de t par rapport à r égale à d ديال a b sur d de t égale à rs plus oméga ديال rs par rapport à r vectoriel ab. مزيان. هنا عندنا ab كونستانت. عندنا ab هي كونستانت في ار اس. يعني درنا الاشتقاق بالنسبه لار اس غتعطينا زيرو حيت هي كونستانت فيه. دونك غيبقى عندنا دي ديال ا بي سور دي دو تي بارابور ا ار ايكال اوميغا ديال ار اس بارابور ا ار فيكتوريال ا بي. دونك الا درنا هنايا دخلنا الغولاسيون ديال شارل غيولي عندنا دي ديال او ديال ا
او بلس او بي، يعني دخلت انا او بين هادي علاقة شار في ديريفي سور ار إيكالا أوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال ا بي. اش غيولي عندنا التعبير؟ غيولي عندنا ديريفي ديال او ا sur d de t par rapport à r plus dérivé ديال OB sur d de t par rapport à r égale à oméga ديال rs par rapport à r vectoriel AB. مزيان، هادي شناهي؟ هادي هي الفيتاس ديال بي، الفيتاس ديال بي بارابور ا ار، وهادي الى درت الا قلبت لها الاشاره، يعني الا درت هنا موان غتولي عندنا او، عفوا هنا راه عندنا او هنا راه او مازال ما قلبت لها الاشاره، حتى نقلب لها الاشاره غتولي عندنا هي موان ديريفي ديال او ا سور دي دو تي بارابور ا ار بلس هذه هي الفيتاس ديال بي بارابور ا ار تساوي اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال ا بي. مزيان، دونك هذه هي الفيتاس ديال في ام. الا حولتها للجهه الاخرى غتولي بوزيتيف، غيولي عندنا في ديال بي بارابور ار ايكال في ديال ا بارابور ار فيكتوريال ا بي. وإلا جينا نطبقوا عليها هي اش هادي، ما كتشبه لكم التعبير ديال ا لي بي ا لي بي ايكال ا لي ا فيكتوريال بلس عفوا بلس ار فيكتوريال ا بي. ايه يعني تكتبت لينا على الشكل اللي كنا بغينا، على الشكل هذا، يعني خرجت لينا على الشكل اللي كنا كنقلبوا عليه. دونك كنقولوا باللي دونك هنا لو شون دي فيتاس هو ان champ antisymétrique. وي antisymétrique. مزيان، نقدروا نكتبوا على الشكل، نقدروا نكتبوا على هكا، نقدروا نكتبوها هي في عفوا في ديال بي appartenant à S par rapport à R égale V ديال A appartenant à S par rapport à R plus oméga ديال RS par rapport à R vectoriel A B. حنا غنشوفوا واحد ليكزامبل اخر. هاد المره اكزامبل de et est-ce que le champ d'accélération dit accélération dit un champ antisymétrique. C'est la solution. آخر حاجة وصلنا لها هي V ديال A par rapport à R égale V ديال B par rapport à R plus oméga ديال R S par rapport à R vectoriel BA. حنا دابا الا بغينا نحولو من الفيتاس
لاكسيليراسيون غنديرو ديغيفي خصنا نديرو ديغيفي ديال هادشي كلشي. دونك هي ديغيفي ديال في ديال ا بارابور ار اللي غادي تعطينا هي لاكسيليراسيون ديال ا بارابور ار، والديغيفي ديال بي غادي تعطينا هي لاكسيليراسيون ديال بي بارابور ار، والديغيفي ديال هادشي كله بلس ديغيفي سور دي دو تي هنا خصكم تشورو عليها ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال بي ا. هادشي كلشي بارابور ار. مزيان، غيولي عندنا هي لاكسيليراسيون ديال ا بارابور ار ايكال لاكسيليراسيون ديال بي بارابور ار plus dérivé sur oméga ديال rs par rapport à r sur d de t r vectoriel ba plus oméga ديال r rs par rapport à r vectoriel d ديال o ديال ba sur d de t r. حنا عرفنا بلي كنا اخر حاجه لقيناها نتاع ba هي اش بي ا بارابور ار لقيناه هي اوميغا ديال ار اس بارابور ار فيكتوريال بي ا. دونك الا جينا نعوضو هنايا اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا لاكسيليراسيون ديال ا بارابور ار ايكال لاكسيليراسيون ديال بي بارابور ار plus dérivé ديال oméga ديال r s par rapport à r sur du de t par rapport à r vectoriel ba plus oméga ديال r s par rapport à r vectoriel هادشي كلشي غنعوضو هذا بالتعبير ديالها تاع oméga ديال r s par rapport à r vectoriel ba. واش هاد التعبير هذا كيكافئ لينا هاد التعبير تاع ا لي ا ايكال ا لي بي بلس ار فيكتوريال بي؟ واش هاد التعبير هذا كيكافئ لينا هاد التعبير؟ لا، ديفيرون. داكشي علاش هنا غنقولو لو champ de l'accélération des solides et il n'y a pas un champ anti-symétrique. أتمنى يكون شرح واضح وبسيط. بون شانس.